الحمد لله رب العالمين الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين والتين والزيتون وطور سينين الإنسان في أحسن تقويم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فما يكرهك بعد بالدين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط ولا يحض على طعام المسكين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الله أكبر الله أكبر